السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في القناة ديالي. معكم الشيف اسماعيل من مدينة مراكش. سي لا بروميير فوا اللي تنبان في القناة ديالي، اللي تنتمنى من الله تنال اعجابكم. بالنسبة خوتي للطبق اللي بنقدم لكم هو لازانيا. لازانيا هو طبق ايطالي اللي ضفت عليه انايا بعض اللمسات المغربية. بالنسبة للطريقة اللي تنخدم عليها خوتي انا لازانيا، تنخدمها على ثلاثة المراحل. كما تشوفوا معايا المرحلة الأولى هي البولونيز اللي بنصاوب. بالنسبة لي زانغريديو اللي تنحتاجو للبولونيز هما هادو اللي تتشوفوا امامي. غندوزو الطريقه ديال باش نصاوبوا البولونيز ديالنا. بالنسبه خوتي للمقادير اللي تنحتاجوهم باش نصاوب البولونيز، عندنا 120 غرام تاع الكفته، عندنا الحبق، قزبور، المعدنوس، ورقه سيدنا موسى، البزار، الملحه، الزعتر البلدي، الثومه، زيت العود وزيت الروميه وجوج بصيلات. بالنسبه خوتي الطريقه باش نصاوب البولونيز، تنقد البصله قدت على هاد الطريقه، تكون رقيقه شويه على هاد الطريقه. كما تشوفوا معايا من بعد ما شلطت البصله ديالي رقيقه مزيان، نبدا في طريقه التحضير ديالي. تنقد الزيت العاديه، تنضيف عليها البصله، من بعد تنضيف عليها ملح، الملحه ديالنا، البزار، الابزار، البيرسيل ديالنا، كوريوندر، الزعتر البلدي، ورق سيدنا موسى، الحبق تنهرشيوه هو الاول، على هاد الطريقه ندير الحبق ديالي. الثوم تاعي تنديرو على هاد الطريقه، تجي بهاد الطريقه رائعه وما فيهاش الخدمه بزاف. وكاينين الناس اللي ما تيبغيوش يديروا خيزو، داكشي علاش قلت لكم انا ضفت عليها اللمسه ديالي بالطريقه المغربيه. ما درتش فيها، ما غاديش ندير فيها الزازا، ندير الزيت البلديه شويه. من بعد كنخليو البصله ديالنا تسيا شويه وتنزل واحد شويه هي ولي زانغريديو اللي درنا، تنحركوهم. من بعد تنحركو العناصر ديالنا حتى البصله ديالنا تتنزل مزيان على هاد الطريقه. ولا جربتوا هاد اللازانيا ديالي غادي تنال اعجابكم، حيت تجي هائله. وباقي واحد المفاجاه اللي غادي تكون في الاخير في وسط اللازانيا. من بعد فاش البصله ديالي نزلات مزيان على هاد الطريقه، تنضيف الكفته ديالي. من بعد ما تنضيف الكفته ديالي، تنعطيها حتى هي ديك التنسيمه المغربيه، الملحه. كيما باش نقولوا التنسيمه المغربيه راه هي الملحه، البزار، سكينجبير، فلفله مطحونه،
مسألة تحميرة شوية القرفة وشوية تاع الكركمة الخرقوم. غنضيفو لها شوية زيت الزيتون والزعتر البلدي. غنخلطو المكونات مع بعض ديالهم. من بعد ما تنخلطو المكونات مع بعضهم تطيب ليا الكفته ديالي واحد شويه، تنزيد عليها لاصوص طوماط. بالنسبه لاصوص طوماط اخوتي هي لاصوص طوماط اللي كنت صاوبت لكم وحطيت لكم في القناه ديالي، هذيك هي صوص طوماط. تنجبدها من الكونجيراتور تنطلقها وتنخدم بها. من بعد ما طابت الكفته ديالي كتجي على هذه الطريقه، تنضيف لها صوص طوماط اللي ديجا في. من بعد ما تنضيف لها صوص طوماط تنضيف واحد شويه تاع الطوماط كونسونطري مطيشات الحكم. كنحركو مزيان وتنخليوها فوق عافيه مهيله لمده نص ساعه تاع المكانه باش يلا تنشف لنا من داك الماء حتى ديك الكفته ما تبقيش تطلق الماء ويتخلطوا العناصر مع بعضها. من بعد ما سالينا المرحله الاولى اللي هي البولونيز تندوزو دابا للمرحله الثانيه اللي هي البيشاميل. لاصوص بيشاميل ديالي تنحتاج ليها لتر الحليب، 70 غرام تاع الزبده، 70 غرام تاع الدقيق، الكوزه، الملحه والبزار. تناخذ كاسرونه اللي غنخدم فيها لاصوص بيشاميل، تندوب فيها الزبده من بعد ما تندوب الزبده على هاد الطريقه اللي تتسمى الرو. الزبده والدقيق تيتسماو الرو. غادي نضيف لها الدقيق، 70 غرام تاع الدقيق. من بعد ما دابت الزبده تنضيفو لها 70 غرام تاع الدقيق. من بعد ما كيتخلطوا المكونات ديالنا وكيصير عندنا الرو ديالنا تنضيفو ليه لتر تاع الحليب بشويه وانا تنحرك. غادي نستمروا في التحريك ديالنا. باش وجدات البيشاميل ديالي غادي نزيد ليها الملحه، البزار والكوزه. غنضيف الملح هو الاول، بزار، نرابي فيها شويه الكوزه. كنحركوا المكونات مع بعضهم وها لاصوص بيشاميل واجده. يعني دابا دوزنا المرحله الاولى اللي هي البولونيز ودوزنا المرحله الثانيه اللي هي البيشاميل. دابا ندوزو المرحله الثالثه اللي هي الدريساج. بالنسبه اخوتي للمرحله الاخرانيه وهي اللي هي على الشكل النهائي ديالنا اللي بغيت تكون عليها اللازانيا ديالي، تنحتاج اللازانيا
صوص طوماط، بولونيز اللي وجد، والبيشاميل اللي وجد، وتندريسيو في النتيجه النهائيه فروماج بارميزون، فروماج روج، زيت البلديه والبيرسيل في الدريساج النهائي. تناخذوا البوفاله هي الاولى نقردوها على هذا الشكل هذا. من بعد ما قطعت البوفاله ديالي على هذه الطريقه ولا على الطريقه اللي حبيتو، غادي نبدا في الدريساج النهائي ديالي. تنقبض لاصوص طوماط، هي اول حاجه تنديرها في المولان ديالي. من بعد ما سرحت صوص طوماط ديالي في المولان، تنسقيوها بشويه زيت العود، تنديرو الورقه تاع اللازان ديالنا على هذه الطريقه، نضغطوها واحد شويه باش تشد في هذه الطريقه. تنضيف ليها البولونيز اللي وجدنا، تنبقاو على هذه الطريقه حتى تنعمرو المولان ديالنا. كنسرحو البولونيز ديالنا على هذه الطريقه، تنقبطو البيشاميل ديالنا على هذه الطريقه، حيت هذا البيشاميل هي اللي تتجمع لنا باش ما يكون لا ما لا والو. من بعد البيشاميل تندردر واحد شويه فرماج بارميزون، تنديرو شويه تاع بيرسيل، ونبداو في الطبقه الثانيه. صوص طوماط ما غاديش باقي نديروها، تنديروها غير في الفاص التحتانيه. نمشيو على هذه الطريقه، نديرو لافاص، الطبقه الثانيه ديال البولونيز. تنسرحو لافاص ديالنا، تنسرحوها على هذه الطريقه. من بعد غنوريكم الشكل النهائي تاع لازان اللي صاوبنا اليوم، تتجي هائله. من بعد فاش حضرت 3 طبقات ديالي على نفس الشكل اللي وريتكم، تندريسيو الواجهه ديال اللازانيا ديالنا. بالنسبه للدريساج الواجهه ديال اللازانيا ديالي، غادي نقبض فرماج بارميزون، ندوزو على الجناب كلهم، غنقبض بوفاله موزاريلا ديالي بحال هاد الشكل. نحاولوا ما نلصقوهمش باش حتى كنا بغينا نقطعو في القطعه تاع الموس على هاد الشكل. ندردرو عليها البيرسيل
جاتينا اللوين زوينين. واخر حاجه فروماج غوج. الفرماج غوج هو الوحيد اللي ما تنديرو في التطبيقه فيهم، تنديرو في الواجهه الاخرانيه على هاد الطريقه. من بعد ما تندير الفرماج غوج ديالي وتنسد به جميع الجوانب تاع اللازانيا ديالي، تندخلوها للفران على درجه حراره 75 لمده تاع 9 الا ربع. 75. علاش قلت 75 وعلاش طولت المده؟ باش يلا يوجدوا لي دوك الفي تاع اللازان ديالي على خاطرهم، وتا الفرماج يدكراتينا على خاطر. بعد ما وجدت اللازان ديالي تنغطيها بالبابي الومنيوم تندخلها للفرن. على من بعد غنوريكم الطريقه النهائيه. كما تشوفوا معايا خوتي، هذه هي الطريقه النهائيه ديال اللازانيا ديالنا. تنتمنى منكم تجربوا هذه الوصفه ديالي اللي عطيتكم تاع اللازانيا، راه تجي هائله بزاف. وتنتمنى منكم توصلوني على الاقل 500 ابوني الا عجبتكم اللازانيا ديالي. ومرحبا بكم في القناه ديالي، الف مرحبا.